صباحو، شلونكم؟ ورجعنا لكم بصباح اريدو، احلى صباح. صباح الخير على كل واحد موجود وده راح يشوفنا هسه ويتابع، على كل المتابعين. هم راح تقول لابس ابيض واسود مثلي، طبعا انا جيت اول واحد للاذاعة. هو مقلدني. ماكو صباح. بكل شيء قلدني. صباح الخير على عيونكم احلى متابعين واحلى مستمعين على 99.3. يلا راح يبدا البرنامج، يلا. نسمع اصواتكم. نتمنى من عندكم تخابرون حتى نسمع اصواتكم. وياكم فواز وشيماء. واسود وابيض. هو مقلدني. لا هي قلدتني. الساعة ثمانية للعشرة الصبح. صباح الخير. صباح. خلصت البرنامج وطالع الشركة. تحياتي لكل من بعث لي message، تحياتي لكم، عيونكم الحلوة، قلبكم الحلو، يا ربي دوم بصحة وبسلامة. ال meeting اليوم يا ربي ادعوا لي أن أتوفق. أحبكم. أول شيء مرحبا، بدلت وسبحت وكملت. هسه أنا يم أحلى شاب عندنا بالمنطقة، هو أحمد. أحمد معلم، أحمد المعلم أبو العطور، العطور والماركات الحلوة والزينة. وها يلا مو دعاية والله، بس هذا الشاب وهذا المحل أحلى محل، يعني تفوت من يمه تشتم ريحة العطر الطيبة من بعد كيلو متر. شلونك يا أحمد؟ حبيبي. الله يخليك ويسلمك. ليش مستحي؟ طبعا رايحة للتمرين، وقبل لا اتمرن اكلت كنتاكي diet. ادري هو ماكو كنتاكي diet، بس اكلت كنتاكي. بس والله ما اقدر، ما استطيع. شوفوا من يمي. صباوي. التمرين بعد شوية. ميتين تعب، ميتين. هاي صباوي قلت لكم عليهم، قلب الطيب. يا حبيبتي. حياتي.